vegetables خضروات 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 tomato طماطم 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 carrot جزر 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 potato بطاطس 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 eggplant باذنجان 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 cucumber خيار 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 salad سلطة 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 pumpkin يقطين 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 lemon ليمون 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 pepper فلفل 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 onion بصل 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 garlic ثوم ثوم olive زيتون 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 mushroom فطر فطر corn ذرة ذرة lettuce خس خس radish فجل فجل papaya بابايا بابايا بروكلي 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 beans فاصولياء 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 cauliflower قرنبيط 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 peas بازلاء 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 cabbage ملفوف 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 spinach سبانخ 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 زوكيني كوسة كوسة كوسة